انت جزائري، شوف ذا الفيديو. ماكش معناتها يبولي في قبر يما. علاه لا علاه الدنيا ولي بولوا عليا، انا بولوا عليا، اروح بولوا عليا، وانا انا معليش، انا زوالي ما عندي حتى حاجه. المهم سمعتوا واش قال خوتي كوكو، سمعتوا واش قال؟ قال لك راحوا بالولي فوق قبر يما. هذا اللي دار العفسة هذا بنادم ولا حيوان يا خوتنا؟ سمحوا لي على كل حاله، بصح انا ما تجينيش في راسي كيف يماه ميته عندها قيله قريب 5 سنين ولا 7 سنين ملي ميته، روح تتبول فوق قبر يماه. قال لك روح بول عليا انا، ما تبولش على قبر يما. est-ce que انت مسلم خويا العزيز؟ عندك مشكل بينك وبين كوكو، روح ليه فريها معاه، روح ليه فريها معاه. علاه دير خويا كيماك؟ علاه راك درت اثم كبير عند ربي سبحانه. خويا اذا شفت الفيديو تاعي نقول لك الله يهديك، غير روح صلي زوج ركعات واستغفر مولاك صاحبي، parce que الشيء اللي درتو ما يدخلش في العقل. ما احنا مسلمين خوتنا، c'est vrai كاع نغلطوا، بصح مش.